أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات قناة ثاندر تكنولوجيا معلومات. وميعادنا كل جمعة في دقيقتين، لكن النهاردة الدنيا هتطول شوية. هتطول ليه النهاردة؟ عشان في ناس كتيرة سألتني عن ايه هو برنامج او احسن برنامج مونتاج اقدر اعمل بيه فيديوهاتي. واستعرضنا النهاردة البرنامج اكثر من رائع، اسمه فيتا. هو ده اسمه برنامج فيتا. برنامج فيتا ده من البرامج الرائعة جدا اللي انت فعلا تتمناها وتشوفها، ورائعة جدا جدا في الشغل على الفيديوهات بتاعتك والشغل اللي انت تقدر تعمله، سواء فيديوهات او صور او. طيب احنا مع بعضينا كده بنيجي نخش على ال الابل، اسف، البلاي ستور، وبنكتب كلمة فيتا تظهر لنا كده، والبرنامج فوق اهو. طبعا انا منزل البرنامج، هنخش على طول عليه نشوفه. البرنامج هنا اهو، ده نبتدي نفتح البرنامج. ده البرنامج يا جماعة باختصار، ودي فيديوهات ليا انا كنت عاملها وبعد كده مسحتها خلاص. دي الطريقة بتاعتها، ده الفيديو نفسه. طب اهم حاجة في الفيديو ده ان انا لازم اول حاجة اعملها ان انا اغير، ادوس كده اغير العلامة المائية او ما اخليهاش ظاهرة، اللي هي بتاعه فيتا نفسها، عشان ما تظهرليش عندي على الفيديوهات وانا بعملها. فمن فوق كده اول اوبشن اهو، شايفين انتوا فيتا ووتر مارك، بغيرها خالص وبقفلها تماما. تمام كده. وبعد كده الباقي كله طبيعي جدا جدا، وبتشوفوا الاوبشن بتاعتها وبتختار انت عايز تعمل ايه في الاوبشن دي. نمره واحد. طيب نيجي نشوف بقى ازاي هنقدر نعمل مونتاج، او ازاي بنعمل مونتاج عليها. البروجكت اهو بروح دايس عليه. انت عايز تعمل مونتاج، دي فيديوهات ليا انا كتيره جدا. هنفترض مثلا انا هاجي لك على فيديو من الفيديوهات، ولو هي الفيديو مثلا الاولاني بتاعي، انت بتنقي عايز تختار فيديوهات، ومن فوق عايز فيديوهات ولا عايز صور. ده الفيديو الاولاني مثلا انا هاخده، بيظهر لي بالمنظر اللي احنا هنشوفه ده، اللي انتوا شايفين. لو انا حركت كده يظهر لي قدامكم واحنا بنتحرك. طيب تحت بقى انت بقى خش اكتشف بقى، مثلا الاولاني دوت او علامه المقص دي، لو انت هتقطع في الفيديو او تعمل فيه. طبعا انا مثلا لو دوست على الفيديو نفسها على الشريط كده، بصوا الموضوع اختلف. عشان لما اجي بالسبليت او اجي اقطع الفيديو، دوست هنا مثلا قطع لي مثلا الفيديو، قطع لي الجزء ده عن الجزء ده. طب عايز ارجع في القرار دوت اهو، برجع من هنا كده، من فوق كده، من هنا من دي، برجع فيه على طول. تمام يا جماعه. وبتختار بقى انت الاوبشنات اللي انت عايز تعملها كمونتاج، تقطع، تحط افكت، تحط فلترات، تعمل ستايل، تعمل الكلام ده. ده الشغل نفسه بتاع المونتاج نفسه. بتخلص، بعد ما بتخلص خالص بتطلع من بتحدد هنا انت عايز تعمل الفيديو ريزولوشن بتاعه قد ايه. بعد ما بتحدد الريزولوشن بتاعه قد ايه، واهم حاجه نقطه، تعمل الريتيو بتاعه هنا قد ايه. هتعمل الفيديو بتاعك عريض حسب بقى امكانياتك، بالطول زي البورتريه الكلام ده. بعد ما بتخلص خالص بتعمل له اكسبورت من فوق هنا، وبينزل عندك في الجاليري او بينزل عندك في الاستوديو اللي انت هترفعه منه على اليوتيوب، او هتستخدم الفيديو ده على الفيسبوك او على منصات التواصل الباقيه اللي موجوده. ده البرنامج كده، يعني في ايجاز بسيط جدا عشان ما اطولش على حضراتكم. يا رب يكون الفيديو دوت فاتكم. ما تنسوناش السبسكرايب واللايك والشير في كل مكان والكومنتس، وهنرد عليكم على طول. وفي صندوق الوصف هتلاقوا فيه لينكات لشركة جوميا وامازون، خشوا خدوا فكرة عنها واشتروا المعدات دعما للقناة. ولو احتجتوا يا جماعة اي استفسار عن البرنامج ده او البرنامج قبل كده انا كنت حاطه بتاع الكانفا، اللي هو بتاع اللي انت بتعمل ازاي تعمل الثيمبل، او تعمل ازاي الصورة بتاعت مقدمة الفيديوهات على اليوتيوب، تحت امركم. ابعتوا لي بس وانا تحت امركم هجاوبكم على طول. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.